بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ادعمونا بالاشتراك والإعجاب ومشاهدة الفيديو، شجعونا إن احنا نعمل لكم فيديوهات نساعد بها الناس في إصلاح مشاكل السيارات. النهاردة معانا كنترول عربية هيونداي توسان 2019. هيونداي توسان 2019. الكنترول ده جاي بمشكلة ان في مبينه من المباين ضعيفه، ما بتديش شراره قويه. طبعا العربيه داخله بمشكله ان الموتور فيه هزه وتنتيشه وعدم سحب في العربيه، ولمبه الاعطال بتنور وتطفي. لمبه الاعطال بتنور وتطفي. طبعا الورشه دخلت عليها بجهاز كشف الاعطال، لقيت انه مسجل عنده مس فاير في احد المباين. طبعا غير بوجيهات وغير مباين، برضو ما زالت المشكلة قائمة ان في مصفير وفي هزة او برجلة في الموتور على الصلنسي وتتليته، وما زالت لمبة الأعطال بتنور وتطفي ومسجلة برضو مصفير. طبعا برضو قاسوا الضفيرة بتاعة المباين لحد الكنترول، برضو لقيوها سليمة، يبقى انحصرت المشكلة انها تكون في الكنترول. هو اللي مسبب المشكله ان في اي سي مسؤول عن تشغيل المبينه في الكنترول هو الضعيف وعامل المشكله. طبعا احنا جالنا الكنترول هنا و حلينا الكفر الخارجي بتاعه. هنبتدي نقيس الاي سيهات المسؤولين او الترانزستورات المسؤولين عن تشغيل المباين. طبعا دول مجموعه الترانزستورات: 1 2 3 4. العربية دي 2019 جي دي اي توسان 2019 جي دي اي. دول مجموعة المباين المسؤولين عن تشغيل مجموعة الترانزستورات المسؤولين عن تشغيل المباين، او اللي بيدوا الإشارة او التقطيع بتاع المباين. هنبتدي نقيس. هنجيب الافوميتر معانا على وضع الديود اهو. الافوميتر معانا على وضع الديود. هنبتدي نقيس القيم بتاعة الترانزستورات دي. طبعا الترانزستور بيبقى له 6 قراءات. احنا هنقيس، ممكن نقيس قراءتين بس يعني عشان نتاكد، لان العمليه دي متكرره معانا وعارفينها يعني. هنقيس اول قراءه. اول قراءه كده الترانزستور ده اداني 960 960 من 1000. 960 من 1000. تمام. هنقيس الثاني اللي تحته 960 من 1000. الثالث برضه 955. قريبة جدا من 960. هنعتبره قراية قريبة لغاية لما نقارن بالترانزستور الأخير، هنشوف قرايته إيه. الترانزستور الأخير برضه مديني 976. 976 يعني برضو هنعتبره كويس. هنعتبر اللي هو ايه الترانزستور ده اللي هو اداني 955 هو اللي ضعيف او فيه المشكله. هو اللي ضعيف او فيه المشكله اهو على الافوميتر 955. هنقيس، هنعكس اطراف الافوميتر ونقيس تاني. اول واحد اداني 600. تثبت القرايه يعني نقول 680. 680 اول واحد. الثاني برضو 680. الثاني اللي هو رقم 3 برضو مديني يعتبر 680. تمام. رقم 4
مديني 500 560. اقل من الثلاث ترانزستورات الباقيين، يبقى القيمه يبقى هو ده الترانزستور اللي فيه المشكله، اللي مخلي المبينه معايا مديه قرايه ضعيفه. طبعا يبقى هو ده الترانزستور اللي هنغيره ان شاء الله هتظبط. طبعا الرقم اللي احنا جريناه من على الترانزستور اللي موجود في الكنترول، الرقم ده الرقم دي جي 248 اي، دي جي 248 اي، ومكتوب تحتيه برضو ده على الرقم ده، مكتوب على ترانزستور اللي هو رقم ترانزستور 07096، ده على ترانزستور اللي هو راكب. البديل للترانزستور ده، البديل للترانزستور ده اللي هو الترانزستور بتاع مباين الام دي، اللي هو الان جي دي 8201 اي جي، ان جي دي 8201 اي جي. هنغيره ونقيس ونقارن الجرايات بعد ما نركب. نرفع الاي سي بالهوت اير، نرفع الاي سي بالهوت اير ونركب الاي سي الثاني الجديد، ونقارن الجرايات. لو لقيناها هي بس ان شاء الله يعني ده الترانزستور ده بديل لده. طبعا ده اللي هو راكب في الكنترول، احنا ما عندناش ده، ما عندناش ده اللي راكب في الكنترول الاصلي، ما عندناش ده، فهنركب البديل ده اللي هو ان جي دي 8201 اي جي بتاع الهوندايات الام دي والسبورتاج والار بي. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم.